عسلامة. أنا هاو هذايا ثاني مرة نعمل لكم فيديو. حبيت نجاوب على الناس النبارة اللي تبارك الله ما شاء الله سبتني برشا على الفيديو نتاعي نتاع البارح. حبيت نقول لكم انا راهو juste حتى كيف هبطت الفيديو هذيك راني مانيش نقصد اللي انا نسب، خاطر برشا ناس قالوا انا نسب في رجال تونس ونسب في ولاد تونس. انا مانيش نسب فيهم، انا juste على القانون الجديد نتاع التبزنيس. او في عذر لي ما انتم تبزنسوا علينا تشدوا عام حبس، نبزنسوا عليكم احنا وما تشدوا حتى نهار حبس. donc فما برشا بنات زاد كيف كيف قالوا لي لي انا بايره ولا شنو عزوزه وبيا وعليا، وما انا ما سبيت حتى حد، ما جاوبتهمش ونقول لهم بارك الله فيكم محلاكم. enfin ولاو عندنا بنات لسانهم طويل هكا حسيلو اطول من عام حبس. و merci beaucoup على الكلام الحلو زاد اللي سمعته من عند صحابي، خاطر عندي برشا صحاب عجبتهم الفيديو ومقتنعين بها وقالوا لي كرام راهو عجبتنا، معناها ما تسمعش كلام الخايب، ديما حط الكلام الباهي في مخك. ومادام وصلت انا، مادام انا وصلت عملت معناها buzz هذيك كلها، معناها راهي الفيديو نتاعي وصلت لبرشا عباد وحبوها برشا عباد وفرحانه، ما يسالش normal سبوني ولا انقدوني ولا قولوا لي كلام حلو، المفيد اللي انا وصلت لكم الفيسبوكاتكم. وحاجه اخرى، فما واحد عامل page بتصاوري وطفله سبتني قالت لي فيسا فيسا ما عملت page، راهو مانيش انا عامله page، انا فيسبوك عندي واحد بركة compte بركة، ما عنديش page. و merci beaucoup، وبربي ما تفهمونيش بالغلط، ها تفهموش كلامي اللي نحن ما عندناش رجال في تونس، عندنا راهو رجال ورجال سيوده، اما نحكي على القانون الجديد. merci، bye bye.